مثل كل يوم متاخر، I don't care. هذا محل SHEIN. شوفوا هاي تشكيلة ماكس. فهد امسك نفسك، ماكو شرع. خليني معك. هاي حبايبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم تكونون تمام وتشوفون فيديو اليوم. لا تنسون ال like وال share وال subscribe. تابعونا على حساب الانستغرام موجود بصندوق الوصف. مثل كل يوم متاخر، بس I don't care، وعندي امتحان اليوم، يعني الوضع من الاخر. تعالوا بس شوفوا الجو شلون مغيم. تعرفون يمكن انا زعلان بس لانه راح الصيف وما سويت بيه ولا شيء، بس باقي 3 اشهر لهاي السنة وتخلص، فوت بال 2024، فان شاء الله اني استغلهم واسوي بها الشيء انجاز. يلا so وصلنا، لا تنسون ال like. شوفوا الجو برا. شوفوا هذول. يلا let's go فهد، ماكو شره، no way. يعني عن جد الوضع صعب من الواحد يكون مثلا توه مستلم شوي ويروح مول. يعني guys طبعا هذا محل SHEIN، طبعا مو متاكد اذا هذا هو نفسه يعني SHEIN او لا. اي ما في شيء والله، اجت عندي كم مهمة سريعة، بس انتم اهم شيء لا تنسون ال like وال share وال subscribe. احب اقول لكم انه اني بالمدرسة كل تفكيري، تصدقون اليوم عندي امتحان ولا همي شنو صار بي ولا همي شنو سويت بي، بس همي شلون اضبط فيديوهات التيك توك، لانه لازم ارجع على التيك توك، بس احس التيك توك صعب. فعن جد يعني شلون ارجع للتيك توك، شلون اصير اصور فيديوهات مرتبه، ما اعرف. يعني هذا يمكن وحده يريد دراسة ما اعرف كم شهر. من جد اشوف سعر هذا الجهاز لانه اريد اجيبه بعدين. شوفوا هاي تشكيلة ماكس فاشن، التشكيلة الرياضية، عن جد wow. وهنا مثل ما تشوفون هاي التشكيلة الثانية. خل امسحكم good. تعرفون برا انه برا قاعدة تمطر هسه. واني ماشي كل شوي القى لك لافته مكتوب شقه للايجار فقط للعرسان، فقط للعرسان. شو هاي؟ ناس شلون بدها لعد تستاجر وتعيش؟ لازم يكونون عرسان يعني؟ شو هالشروط على الايجار عن جد يعني؟ اني هسه راح امر على اخطر محل للملابس. Oh my God. فهد امسك نفسك، امسك نفسك، ماكو شراء، عندك ملابس هواية. My God، شوف هذا قد حلو، الزيتي خيال. طبعا هذول الشتويات، oh my God، شوفوا هذا عن جد هذول الاثنين يجننون للشتاء. اخ بس والله عندي هواية. اخ راسي وجعني الصراحة، ما قدرت اشتري، قلت عندي هواية، بس كان الموضوع صعب يعني لان اللي ما يعرف عندي ادمان على الملابس، فلازم يعني. تتذكرون بالفيديو السابق الطن كامل اللي طلعته اللي ما يجي على قدي؟ خليني معك. ليش مسدود؟ أنا ولا عارف أنا مالي ولا اللي جرالي، بحبك يا حبيبي بحبك وهتجنن عليك. أنا ولا عارف أنا مالي ولا اللي جرالي بحبك، يا حبيبي يا عمري. من خلال الأغاني هاي المقاطع اللي دا أغنيها، تشوفون صوتي حلو يصلح للغناء أو لا؟ رأيكم بالتعليقات. مساء مساء. طبعا رجعت وخلصت ونمت وقعدت واكلت، وهسه قاعد لازم اسوي لكم هاي الشغلة واشوفكم شو تسوون بالملابس اللي ما تريدوها. طبعا عندي هاي البلوزة، مشكلتها من وراء انها مثل ما تشوفون ما اعرف ليش هيك تشققت تشققات فظيعة يعني، فاحسن ما اذبها راح اسوي لكم طريقه تقدرون تستفادون منها وتسووها بلوزة رياضة مثلا. حنجيب قلم فلوماستر ومثل هذا يعني، وراح نحدد على مود نقص الاطراف ونسويها t-shirt cut، يعني نشيل منها ونشيل منها ونوسع الرقبة وتصير good. يعني يمكن سويتها ويا فد 10 بلايس كان مصيرهم الكب، بس سويتها وهسه دا البسهم. مثل ما تشوفون هسه حددنا منها وحددنا منها، هسه راح نقصقص، وهاي النتيجة النهائية. طبعا جربته. كلش wow. انصحكم بهاي الطريقة للملابس اللي تشوفوها مثلا صارت قديمة وتريدون تذبوها، او مثلا انشقت من يم الكم او شي. هاي الطريقة كلش حلوة، فهاي تبقى يعني للرياضة والجيم. صار عندي منها فد 5 6، وحتى توفر علي هواية فلوس بدل ما اروح اشتري واحدة جاهزة يعني. The next day. يعني صار لي ساعة قاعد على التيك توك والانستا واني ناسي انه ورايا مدرسة. منظر الزبالة مو طبيعي، لانه قاعد اطلع اني المشي فصرت اني اللي اذب الزبالة وياي. شنو هالظلم؟ المشكلة نسيت كتابي مال اليوم لانه عليه امتحان دين فنسيته. المشكلة قلت له شو بدي اجيبه، ما هو على الفاضي يعني، هيك جبته ولا ما جبته ما راح ادرس يعني بالنهاية، فخلص انسى. Hey guys، طبعا حاليا فرصة واني ناسي المي وناسي الاكل مالتي قبل ما اطلع، يعني فد يوم راح انسى نفسي، ما دا اعرف ليش كل شيء دا انسى، او يعني قد ما دا انسى يمكن معقول انا خليت الباب مفتوح قبل ما اطلع. Oh my God. Guys هسه اريد امنتج، يعني تخيلوا واني هنا بالدوام اريد امنتج فيديو، so لا تنسون ال like وال share وال subscribe، بس ان شاء الله ما حد ينزلنا. ناخذ slush الانتعاش مع هالجو البارد اللي ما تعرف هو حار ولا بارد. كنت راح اموت لو ما مشتريها. انسوا العرق اللي على وجهي، ما دافهم الصراحة نفسي، يعني انا قاعد اسوي رياضة مشي بنفس الوقت قاعد اشرب slush، شلون هاي ما دا افهم. بس الصراحة طيب. شو هالبهذلة، oh my God، التليفون وقع عليه كل ال slush. Okay نسد هذا. 1 2 3. شنو اغنية اليوم؟ عايزني اقول لك اني دايبة من زمان في هواه، عايزني اشوفك قلبي. نسيت الأغنية. باين عليا شوقي ليك وانت مش دابي، عايزني اشوفك قلبي يرقص من الغرام حواليه، قرب يا حبيبي بعينيك ملهوفة، اهو يا حياة قلبي وكل منى معك، عمري ما قلت الآه ولا ليلة هوا تنسى، أنا كل كده ملك هوا. ويلي المصاد انطفى. هاي آخرة الهبل.